اللهم صل على محمد وعلى محمد. هذا يوم جاءت القبر الفنان علي حاتم، الله يرحمه برحمته الواسعة. هذا قبره الله يرحمه. قبره بالفتحة الأولى بشارع المستشار. شارع المستشار كله قبر بنهايته على اليمين، يم هاي مالت السيد، هاي البرج السيد الصدر. يعني صار خلف السيد الصدر بفرعين، واللي يجي مضبوط يعني شارع المستشار قبر عليه. هذا الشارع مال المستشار، هاي نهايته كلش، هاي نهايته وقبل النهاية على اليمين. الله يرحمه ويرحم شيعتنا.